وكما أشرنا في العناوين، احتفالا بالعام الأمازيغي الجديد، استمتع سكان العاصمة بالعرض ما قبل الأول لفيلم ساوند أوف بربيريا أو صوت بربيريا، فيلم روائي جميل لمخرجه المغربي طارق الإدريسي، يحكي تفاصيل رحلة شابين قادهما الشغف بالموسيقى الأمازيغية وإيقاعاتها لخوض مغامرة عبر مناطق يستوطنها الأمازيغ. مريم أملال وأسامة غرامي. من جزر الكناري إلى واحة سيوة بمصر مرورا بالمغرب، رحلة سفر خاضها شابان مغربيان بحثا عن الإيقاع الموسيقي الأمازيغي الحقيقي في شمال أفريقيا. هي قصة فيلم ساوند أوف بربيريا لمخرجه السينمائي طارق الإدريسي. 20 سنة أمضاها وهو يطور فكرة الفيلم انطلاقا من حلم كان لا يفارقه أن يقوم بهذه الرحلة في الواقع ليتحول الحلم إلى فيلم. بديت كنكتب واحد السيناريو نتاع لا فيكسيون ديال واحد الحلم ديال واحد السفر اللي انا عمر قدرت نديرو، وتكنيكمون الفيلم لا برودكسيون ديالو بدات في 2013 2015 زينه تاع المركز السينمائي، 2017 تصوير. درنا واحد الحاجه سميتها كرون فوندينغ، التمويل الجماعي. التمويل الجماعي هو كتجمع الفلوس من الناس باش تكمل الفيلم ديالك، والتجربه كانت مزيانه. قصه الشابين طموحين بانه غيقلبوا على هذه الموسيقى في مجموعه من الدول، انطلاقا من الكناري، المغرب، الجزائر، تونس، مالي. فيلم روائي طويل يجمع بين الروائي والوثائقي ممزوج بالموسيقى الأمازيغية، ففي كل بقعة حط بها بطلا الفيلم صعوبات واجهتهما في رحلة البحث عن الموسيقى الأمازيغية، هذا الموروث المتجذر بشمال أفريقيا. واحد الشاب غادي يمشي لمدينة الحسيمة عند الصديق ديالو باش يديروا جولة على شمال افريقيا ويقلبوا على الصوت الامازيغي الحقيقي. وفي هذا التراجي هذا كيوقعوا بزاف ديال المشاكل، يعني كيتيحوا في بزاف ديال دي بروبليم في الحدود. حلم، طموح ومغامرة كلها مفردات تلخص فيلم ساوند أوف بربيريا، فيلم خرج للوجود وعرض لأول مرة بقاعات السينما الأسبوع الماضي رغم المصاعب الإنتاجية التي مر بها وتأجيل عرضه ل2 سنين بسبب الجائحة.